اوه لا مستحيل. السلام عليكم شباب وصبايا، معكم عبد الله او ديكار بفيديو جديد. طبعا اليوم يا غوالي رجعت لكم بفيديو جديد، لكن قبل بداية المقطع استخدموا هذا المقطع like، اشتركوا بالقناة ولا تنسوا تفعلوا زر التنبيهات مشان يوصلكم كل الفيديوهات اللي بنزلها اول باول. وشكرا شكرا كثير على دعمكم بالفيديوهات اللي فاتت، عن جد ما بعرف كيف اتشكركم بالفيديو بالدعم اللي فات. واليوم مثل ما طلبت مني بالتعليقات يا ديكار ثغرتك القديمة شغالة، بس لكن مو كل الناس عرفت تظبطها صح. اليوم جبت لكم ثغرة جديدة وحصرية 100%، والثغرة هاي مضمون انك يعني مستحيل تطلع من هذا المقطع بدون ما تحصل على بدلات اسطورية او سكنات اسلحة. فبدي منكم يا غوالي تنزلوا تحت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيهات وتوصل هذا خلونا نوصل هذا المقطع على اكثر من 20,000 like حتى اسوي لكم جزء ثاني. وشكرا شكرا على دعمكم بالفيديو تبعيت ثغرة باكجات اللي فات او glitch باكجات اللي فات، وصلنا لاكثر من 110,000 مشاهدة. جد ما بعرف كيف اتشكركم على دعم الاسطورة، like و share، ويعني اتمنى من اي شخص استفاد من هذا المقطع ينزل يصير لك بدلة حلوة، انزل تحت تابعني على الانستغرام حتى وتبعت لي الصورة حتى انشرها عندي ب story، okay؟ وثاني شيء بهذا المقطع رح يطلع لكم بطاقة جوجل بلاي ورقم. هلا رح احكي لكم شغله قبل ما نبلش باي شيء بالمقطع. بالفيديو اللي فات حكيت لكم اي اذا شو اسمه رح احط لكم رقم وخلال يوم رح اربح شخص واحد، okay؟ فعم يجونا كثير كومنتات او عم يجونا كثير ناس عم يجونا على الخاص عم يقولوا لي طيب نحن رسلنا لك على الخاص ليش ما ربحت؟ طبعا يا شباب انا عم ربح شخص واحد، قلت لكم شخص واحد، ما حربح اكثر من شخص. عم يجينا كثير رسائل كثير، وانا اذا شفت تفاعل على هذا الفيديو احتمال ربح شخصين. بهذا الفيديو رح يطلع لكم الرقم وراح يطلع لكم كود بطاقة جوجل بلاي. فانزل تحت اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات، ويلا هلا بدون طول كلام خلينا نبدأ بالمقطع على طول وبسم الله. okay غوالي، طبعا مثل ما انكم شايفين قدامكم رح اجي لهون. اول شيء خلينا نجمع القسائم اللي انا مجمعهم هلا حاليا. طبعا مثل ما انكم شايفين 4 باكجات عندي، ومثل ما انكم شايفين 175 دقيقة. خلينا نجيب، خلينا نكمل على 20 package حتى يكون الفيديو اروع واحسن. okay رح نروح على المتفرقات، ننزل لتحت وناخد كلاسيك. اديني اياهم، شكرا شكرا. هلا صار عندنا يبدو صار عندنا شيء كويس من القسائم. ننزل لتحت لحتى نعمل 18 package كلاسيكي. رح تقولوا بالتعليقات كيف جبتهم، في فيديوهات قبل سبقت وشرحت لكم كيف تحصل على هذا الشيء. خلينا نعمل screen للباكجات، خلينا نعمل screen للباكجات 22 اللي هون حتى نحطهم بالصورة المصغرة. مبدئيا يا غوالي رح احكي لكم عن كيف نبلش، كيف نستخدم ال glitch. طبعا مثل ما انكم شايفين هذا هو التطبيق، هذا التطبيق بيساعدك كثير لحتى تظبط اللعبة. هلا بشرح لكم كيف نستخدمه وكيف وين رح تلاقوا رابطه. رابطه طبعا رح تلاقوه بالوصف او بالمدونة تبعته، رح اترك لكم اياها بالوصف بدون اعلانات، ما في اي اعلان، ما في اي تخطي، برابط مباشر. رح نجي لوين؟ رح نجي مباشر على الاعدادات حتى نجي على الرسومات ونجي على ال HDR. حسب انتم يمكن يكون عندكم على الدقة HDR، انا عندي HDR، وبنحطه على المنخفض، يعني بننزل تحت على الاخير وبنرفع الدقة على الاخير، okay؟ يعني عكس بتسووه. هلا بنروح لهون وبنروح على الباكجات. على الباكجات في عندكم باكجات مميزة، رح نروح على package ال classic. yep على ال package ال classic. طبعا مثل ما انكم شايفين اللعبة صارت تعدية 1000. طبعا شو بنسوي هلا؟ بنجي لهون، بنجي بنكبس على كلمة زائد، رح تطلع لكم الرقم تحت. طبعا رح تسألونا بالتعليقات شو هذا الرقم يا ديكار. الرقم هذا بيضغط لك، بدل ما تقعد تكبس على الشاشة انت، البرنامج تلقائيا بصير يضغط لك على الشاشة. okay okay. مبدئيا بندور على شنطة، بندور على شو؟ على شنطة يا ديكار. بنيجي على الباقي هاي، وبنيجي لهون بنحط رقم 2، بنعمل زائد مرة تانية، وبنعمل مرة زائد مرة ثالثة حتى يصيروا 3 كبسات. هدول 3 كبسات، او احتمال اذا بدك انت تكبس اكثر من كبسة، اتوقع لا، هاي لازم نطلع لفوق. yep لازم نطلع لفوق. اذا بدك تضيف اكثر من كبسة بتقدر تضيف، بس انا حاليا بدي اضيف 3 كبسات، واذا بدك تضيفهم بهذا الشكل كمان ما في اي مشكلة. انا دائما بستخدم هذا الشكل، راح اجرب كل شكل، بجوز كل شكل له. okay هلا شو بنسوي؟ بنكبس على الزرقاء هاي اللي هون، بنكبس عليها حتى تضغط على الشاشة بشكل سريع. طبعا مثل ما كنتم شايفين عم تضغط بشكل سريع. بنستنى اللعبة لحتى تلقلق على الاخر، وبنكبس فتح مرة واحدة، وبنكبس هون هيك، بنستناها بدون ما نعمل تخطي. خلينا نشوف. حلو، مثل ما انكم شايفين ال glitch بلش يتفاعل، ال glitch بلش يتفاعل. بس ركزوا معي، لازم تنزلوا لحد الشنطة هاي، لحد الشنطة. اذا كان ما في شنطة ما اتوقع انه يكون الشيء شغال. okay ال glitch شغال. راح نرد نعيد مرة تانية. okay راح نفتح 10 باكجات، او راح نفتح 10 باكجات مع بعض. بس بسم الله خليها تعلق على الاخر. استنى شوي، 1 2 3، يلا روح. نستناها لحتى تنزل بدون ما نعمل skip. ركزوا ما تعملوا skip، اذا عملتوا skip ال glitch ما بزبط. okay هاي اول بدلة. حلو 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 حلو. okay بدلة ثالثة. اوه 4 بدلات، 4 بدلات ب10 باكجات، 4 بدلات ب10 3 بدلات و skin اسلحة. يعني فد شيء اسطوري. يعني اذا ما بتلحقوا هذا ال glitch بروح جد فعليا حرام تروحوا هيك glitch، فعليا فعليا حرام تروحوا هيك. okay غورة، طبعا مثل ما انكم شايفين هلا نحن حاليا بحساب صديقي فاروق. طبعا بنتشكر من هذا المقطع لانه ساعدنا بتصوير المقطع، وعن جد شكرا لك يا صديقنا فاروق. طبعا هلا رح نيجي نفتح له الباكجات اللي عنده. طبعا هو مجهز له كثير باكجات، واللي عم يسألنا عن هذا التطبيق كمان رح تلاقوا رابط التطبيق بالوصف او باول تعليق رح اترك لكم اياه. okay okay رح نيجي عنده 31 package. اول شيء حنسوي ال glitch تبعت الباكجات اللي قلت لكم عنه. فيلا بسم الله يا شباب، ال glitch حصري. فأما يعني كيف بدي اقول لكم، شاركوا المقطع بكل مكان، please please تشاركوا المقطع بكل مكان، لا تقصروا بالنشر please please. خلينا نروح حتى نرجع، حتى نجي نفتح باكجات. مبدئيا بنكبس على كلمة زائد على الزائد هون، بنعمل زائد مرة تانية، وبنعمل زائد مرة ثالثة. okay مثل ما انكم شايفين بتسوى على نفس الطريقة. واذا بدكم تضيفوا مرة رابعة كمان ما في اي مشكلة، لكن okay خلينا نضيف، لا اقول لك خلص خلينا بس 3 كبسات. okay ما بدنا نكتر. okay مشان ما يعلق كتير ويطفي برنامج تصوير، اللي ما بيعرف برنامج تصوير كمان بياخد كتير range عالي. فبنيجي بنقول بسم الله ونكبس هيك. طبعا مثل ما شفتوا لازم نحط الدقة أعلى شيء، علي الدقة على الآخر مشان اللعبة تقطع ويطلع لك أشياء أسطورية. مبدئيا راح أفتح package واحد وبعدها حافتح 10 10. خلينا نكبس هون. Package واحد ما طلع عندنا شيء. okay راح نرجع مثل ما كنا، يعني نفس الطريقة. حنجي ونحن عم لا، رح نضرب هلا 10 بعدين 10 بعدين 10. okay بس لكن خلينا نستنى شوي عبين ما تعلق اللعبة، نستنى بس شغلة اقل من دقيقة حتى تشوف اللعبة تعلقت على الاخر، وقتها بنكبس على زر الانطلاق. let's go. وقف، نستناه بدون ما نعمل skip. يلا يا ديكار العب. اول شي طاوة مبدئيا، تاني شي بدلة، تالت شي باراشوت، باراشوت. حلو حلو، يعني 4 شغلات طلعوا لنا بال package مثل ما شفتوا، 4 باكجات، جدا جدا شيء اسطوري وجدا شيء رهيب. يلا هلا باقي لنا 20 package حنفتحهم ونقول بسم الله وان شاء الله يطلع لنا فد شيء اسطوري. خلينا نضيف وحدة رابعة ونحطها عند هاي، اللي هي، نضيف 5 كبسات ونحط واحدة على ال helmet كمان، يصيروا، يعني بشكل اسرع مشان اللعبة تقطع بشكل اسرع. طبعا مثل ما انكم شايفين مكان ما معين الكبسات، الكبسة تلقائيا تمشي تدريجيا. ونقول بسم الله و let's go بدون ما نعمل skip. ركزوا يا شباب ما تعملوا skip. حلو باقي، حلو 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 حلو. هاي بدلة، بدلة تاني. okay بدلة، يعني عم يطلع لنا اشياء جدا جدا رهيبة، واستغلوا هذا الشيء. يعني انتو، بدل ما نكون، يعني عم تتعذبوا وكذا، استغلوا هاي الجلitchات اللي عم نزلكم اياها، لانه حتستفيدوا منها بشكل مو طبيعي. okay، هلا رح نروح لاخر 10 باكجات ضايلات ونرد نرجع حتى نفتحهم، لانه لسه باقي 10 باكجات مميزة. فرح نجيل هيك ونخليهم بس 4، ونجي لجهة ال M4 الثلجية، وان شاء الله تطلع لك ال M4 الثلجية يا فاروق، لانه جد بتستاهل. شب كتير كتير كويس وبيستاهل كل الخير. okay، رح نيجي نعمل هيك ونقول بسم الله، ان شاء الله تطلع لك ال M4 الثلجية. اتمنى تطلع لك ال M4 الثلجية بهاي الضربة. يلا نستنى شوي، يلا روح، خلينا نوقفها هيك، ما عامل skip. ان شاء الله يطلع لك شيء كويس هلا. نعل، بنطلون حلو، طاوة تاني، حلو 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 حلو. اوه باقي تاني، nice nice nice. برتن وايلز جد شيء اسطوري. هلا مثل ما شفتوا قدامكم طلع لنا اشياء كثير كثير رهيبة، وباقي بس الباكجات المميزة حتى نشوف ان شاء الله يطلع لك شيء كويس يا فاروق، انه جد بتستاهل، وان شاء الله بيطلع لك شيء رهيب. okay، راح نشغلها هلا على 4. هلا متوقع 100% انه حيطلع لك شيء اسطوري، 100%، 100%. يلا يا رب، بدون ما تعملوا skip، تذكروا ما حد يتورط ويعمل skip. هاي نعل بدلي. oh my god، oh my god، اخر شيء طلعت لنا اللي هو الراس تبعتها هاي. okay nice، بس طلع لنا بدلة، طلع لنا يعني شغلات عادية، بس لكن بتفيدنا كتير كويسة، بتفيد الشاب كتير كويسة. okay، خلينا نرسل هيك ونعمل اخر محاولة، ونقول بسم الله، ان شاء الله يطلع لك يا فاروق شغلة كويسة. هلا ونكبس، خلينا 5 كبسات هالمرة، ما حنكتر اكثر من 5 كبسات. okay okay okay، حنجي وبسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. روح، خلينا نوقف الكبسة هيك لأنه بضل يكبس طالما انك مانك. okay، ما عم يطلع لنا شيء اسطوري، اتوقع ما يطلع لنا شيء، بس لعل وعسى انه يطلع له فد شيء بدلة اسطورية وكويسة. خلينا اخر باكجات، خلينا نفتح على السريع بما انه ضل اخرون حتى ننهي المقطع معاكم بحساب صديقنا فاروق. فيرتن وايس ما طلع لنا شيء. فيا غوالي، ال glitch فعال. شاركوا المقطع بين اصدقائكم مشان اي glitch بنزله، اي شيء بنزله مباشر نزلكم عنه فيديو حتى تستفيدوا منه، وحتى تشاركوا المقطع مشان تفيدوا غيركم بنفس الوقت. بعرف طولت عليكم بالمقطع، لكن حبيت افيدكم بالمعلومة بشكل كامل. مثل ما قلت لكم ببداية المقطع، تابعونا على الانستغرام، هذا الانستغرام بالوصف او باول تعليق، بنزل فيه شغلات بتضحك، واللي بحب يتابعنا على الانستغرام الشخصي كمان رح تلاقوا رابط الانستغرام الشخصي تبعته بالوصف او باول تعليق. تحياتي للجميع، كان معكم اخوكم عبد الله وديكار، peace.